ابو فاضل، تعال اقعد وياي، خلينا نتقاسم الجيش انا وياك. من اليوم 70,000، من هسه نحسب احساب، خمسة الهواشم، خمسة للوالون، شقد بقت؟ 60. ظلا انت ليك 30. هز راسه خيه وقال له شويون، هز راسه خيه وقال له شويون. وحسين قال له العدل ليك 30. الله اكبر. 70,000، من هسه نحسبها حساب، خمسة الهواشم، خمسة للوالون. هو ما تقصر، ما تقصر ابو علي حاشا. 60 ظلا انت ليك 30. هز راسه خيه وقال له شويون، هز راسه خيه وقال له شويون. قال له 40، ايش قلت وانا 20؟ قال له لا تكمل بعد نمونه، بس احتراما رضا بتقسيم حسين، ما قدر يرفع عينه بين عيونه. وحسين قال له العدل ليك 30، 30 لي حسابي هسه شلونه؟ بس من تطب عباس عارج بهداي، 30 كل خاطر ترى يكسرونه. بس موش الطب 30، بس موش الطب، بس موش الطب 30.